السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في الكانتي ديال باري فانسن ويتيام كورس رينيو 4 كرون اي بتي بيست. لا ديستونس ديالها 2200 تخرج رابيد 33,000 اورو مونتي كورس تي. الخيول ديال طروازون فيمل وفيمل كتكون ديما فيمل، كتكون كورسا فيها لي طوكاغ، تكون الخوت فيها لي طوكاغ، ولي طوكاغ تيكونوا في البروميير مونطي، يعني اول خطره غيديروا المونطي. لي بلي رابيد الاخوان دوزو طريس هما لي بلي رابيد، وهي غالبا الخوت غادي نجيو لي كرون نيميرو، يعني كاينين تقريبا لي شوفو لي كيديروا المونطي، كاين 1 و 2 وكاين الناف و 10 و 11 و 12 و 13 و 14، كاينين 8 د النوامر او 8 ديال الخيول كيديروا المونطي، وكاين 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 تيبيتو او مونطي. تنظن ان 3 داير المونطي، اول مره غيديروا المونطي الخوت 4 و 5 و 6 و 7 و 8، 5 د الخيول اول خطره غيديروا المونطي، وكنظن غيكون فيهم 1 ولا 2 100%. بالنسبه للطروا ديليسي إسلارية، هاد الطروا هذا فايت داير المونطي، غادي نشوفوه إنعام دار المونطي، أرتور ويتيام في المونطي دايرها في الأرجنتين، عاود بروفانس. غادي نشوفو لي شوفو ديالنا، هي الخوت نورمالمون غيجيو لي كرون نيميرو. 14 جاي من كان عندو الفانسن مونطي ديسكاليفي، ديسكاليفي نفس لا ديستونس، في نفس لا ديستونس عاود مشى ب3 فاصلة، كان ديسكاليفا هو الاول على ما اظن، دي هو الاخر حاليا. هاد 14 ولكن كان لا رونطري وجا دار غانيو 14 هو الكرون فافوري. بالنسبة للرقم 13 فلافيان بواسون، 12 3 4 6 ديسكاليفي. هاد العود تجي من 33 ديسكاليفي في الاتلي، كانت عندو لا رونطري وجرى 2 كورسات في الاتلي، ودابا جابولو المونطي. عاود ما كيديسكاليفاش في المونطي، يقدر يكون. رقم 12 بلي رابيد الثاني ماتيو موتي، كذلك نفس الحالة تيكونوا رونطريين، الخيول كتكون عندها لا رونطري وكيديوها للاتلي كيوجدوها وكيرجعوها للمونطي. موتيير كذلك غيكون يقدر يكون الخوت. بالنسبة للرقم 11 جوليو مارتان، 3 غانيو ديسكاليفي 3. ساكسو دو فاندل، هاد العود 3 في كابورغ ديسكاليفي في المونطي، 3 في المونطي في 2700 في شهر 2، تا هو جايبينو فافوري، ولكن غالبا غيوقع الديسكاليفيكاسيون الخوت. هذا 10
مادموزيل كاميل لوفيسك. غانيو ديسكاليفي غانيو في المونتي، ديسكاليفي في المونتي. عاود ماشي ديال فانسن، عاود ماشي غوشي، يقدر يديسكاليفي هاد العود. رقم 10. خصنا نحاولو نقصو شي خيول باش ناخدو الاخرين. هذا كان دو كوين هو لونطرينور من احسن لي زونطرينور اللي كيعجبوني في لي كورس ديالهم. كاتريام سانكيام ديسكاليفي، كاتريام دوزيام. عاود ديال بروفانس تيدير لاغوش كيدير درواتي. هذا غيمشي تا هو فافوري التسعود، ولكن اول خطره غيدخل الفانس التسعود. الويت بورغوان، هاد العود عندو الفانسن ولكن ديبيتو اون مونتي، ما عندوش اعاقه، ولكن إلا لقيتو لاباز ماشي مشكل يبقى مور إكس. هذا كذلك أول خطرة غيدير المونتي. إريك رافان فرانك لوبلون غيمشي فافوري. كذلك الخوت تا هو أول خطرة غيدير المونتي، كيدير لاغوش كيدير درواتي. ألكسندر دو جيسوس يوهان بورجوا. تنظن أن يوهان بورجوا بالأخص فهاد لا ديستونس ديال 2200 كيهرب ليهم. إلا عندو العود في المستوى غيهرب ليهم، وانا مأكد منو غيهرب ليهم. تيريسكي بالعود، يا اما يربح يا اما غيديسكاليفا. واخر عود الخوت هو رقم 4 اليكس 42 كوكتيل جيت. عود ديسكاليفي. المهم الخوت على كل حال كان تيم متريسكيوش فيه بزاف بكل صراحة. الاعتقاد ديالي غادي يكون 14 و13 و12 و11. 10 ما كنعتقدش، والله اعلم. هنا تقريبا هما هاد النوامر هادو. غادي نمشيو عند 9 وإريك رافان، وربما داك الويت. هادشي اللي بان ليا الخوت. 6 و8 و9، 6 و8 و9 و11 و12 و13 و14 في الاعتقاد ديالي. وتنظن ان الخيول كلها غادا ديسكاليفاي. قليل لي بلوريش هما اللي كيبقاو، لي بلوريش ديال الكورسة. انا ال14 وما نضمنوش، ولكن الاحسن اللي غيلعب 6 نوامر يلعبهم في لي كرون نيميرو. هذه خوتي هي اللي عندي، وتحياتي لكم ومع السلامة.